You mon baby، merci كبيداتي كاتيا. يهبل يهبل. حطيهولي لهنا، حطيهولي لهنا. واو، غني لي شويه، غني لي، غني لي، غني لي، حبسي. لا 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 لا، غني يا. Happy birthday to you، سنة حلوة. ويني كاتيا؟ ويني كاتيا؟ سنة حلوة يا شروزة، سنة حلوة. غنيوا لي يا حبسي، غنيوا لي يا سنة حلوة، سنة حلوة لا جندوغة. Merci mon baby كاتيا. اي فاتت l'anniversaire وما حضرتش، زعما عاودتها وحدها. يو. Coucou mes amours، مساء الخير عليكم الكل. مثلا نتمنى تكونوا كلكم بألف خير يا ربي. حبوباتي واش راح نقول لكم، البنات اللي سجلوا في ال groupe تاع 3D، la semaine prochaine ان شاء الله راح نبداو، واللي حابين يزيدوا يسجلوا يعني من دركا، parce que باه ما يفوتكمش ال groupe، la semaine prochaine ان شاء الله يبدا ال groupe تاع 3D. اللي راهي intéressée تعيط في التليفون وتماركي وتجي، مرحبا بها ونموت عليكم حبايبي. الناس باتنا وينكم؟ نموت عليكم حبايبي. بوني وني عند Glam Beauty، كانت يا حبوبتي نموت عليها واختي وكلش. وينك؟ Bon، داروا les brushings، يعملوا الفونسون دي cils، يعملوا les ongles، تعمل les couleurs، يعني كلش كلش. اللي حابة genre تجي وتخرج ملاحة وتهبل، مرحبا بها عند Glam Beauty. هكا كاتيا، هيا قولي لنا حاجة. مرحبا بكم في صالون Glam Beauty، انا ندير promotion. دوري لهنا. ها انا ندير promotion، ندير شعري بكل. يو يهبلوا les tresses، يعطيك الصحة. ها شوفوا كيف مع عند Glam Beauty مع بابايا. يعطيك الصحة، خدمتك top du top. لازمت لي حتى انا ندير.